نشوف رسالة أخرى. هذه الرسالة أكيد ستحبها جدا. نعم، زميلتنا زهيدة ثابت نوجه لها تحية، طبعا زميلتنا وصحفية قديرة. السلام عليكم شيخنا، هو يعرف بزاف بلي انا نحترمه بزاف. الله شيخ يحفظك. شمس الدين، ونعرفه يعني منذ سنوات، منذ ان كانت عنده جمعية تاع اللي يزوج بها الشباب، وكنت حضرت له شحال من مرة. comme بالحكم تاعي انت تعرف بلي عندي علاقات كثيرة مع الفنانين، كانت في كل مرة نتلاقى مع الفنانة تاعنا نعيمه عبابسه، معجبه بزاف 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 بيك، حتى وصلت انها تقول لي لو كان يقبل يتزوج بيا نحبس الغنى. شيخ، وش رايك في هذا الكلام؟ هل يعني وش تقدر تجاوب الفنانة تاعنا نعيمه عبابسه على هذا السؤال تاعها اللي في كل مرة كانت تلح عليه وتقول لي لو كان يقبل شيخ شمس الدين يتزوج بيا نحبس الغنى ونقعد في الدار؟ بالنسبة للعرض تاعي ناعمة عبابسة، أنا متزوج والحمد لله وسعيد في حياتي ولا أبحث على زوجة، والحمد لله والحمد لله ربي أنعم علي بما عندي، فندعي لها ربي يجيب لها إنسان صالح يصونها. وأما وشنو حبيت ننصحها إذا تسمعني، هي تقول أنا لو كان ربي يرزقني بالزوج هذا لاني حباته مثلا نتوقف عن الغناء ونقعد في البيت. أنت يا طيعي ربي قبل ما يجيك الزوج، لأن تولي تسمى توبة لأجل الزوج. إذا أنت قادرة تتوقفي على هذا، على ما أنت فيه، توقفي، ما تسنيش حتى يجيك الزوج. فهمتيني ولا فهمتينيش؟ طيب الفنان برأيك أنه كم من فنانة يعني تفكر بهذا التفكير؟ والله يعني أنا لا تتمنى أدري رجل دين بالرغم من أنه إن شاء الله ربي يجيب لها إنسان صالح يصونها ويحميها ويسترها اللهم آمين. وتذهب معه إلى الحج. أنا أظن أن هي حجت معي والله أعلم. هي وقاسيتي تعرفك من قبل يعني تعرفها؟ نعم، حجينا كيف فنانة كيف. أنا نعيمة حجيت بس. مع الطائرة التي أرسلها رئيس الجمهورية، أنا كنت بدراهمي الخاصين، ما بعثنيش رئيس الجمهورية، ولكن التقيت بهم في الطائرة وحجوا معايا، هي لالا عيني قاسيتي زيوز رحمه الله. طبعا فنانين جعفري قامة من حج معايا قامات تانيك. من قامات الفن الجزائري، نوجه لهم كامل التحية بشكل خاص. إن شاء الله ربي يجيب لها نصيب إن شاء الله. اللهم آمين. بس أنا حبيت نقول حاجة إضافة. للأمانة للتاريخ تفضل. فقط، الناس لا تعرفها. منذ سنوات علمت هذه المغنية بأن عندي أزمة سكن. فالناس لا تعلم أنها عرضت علي الفيلا تاعها الموجودة في بوهارون، فيلا تسوى الملايير، ولكنني أنا رفضت، قلت لها الله يكثر خيرك، ولكن أنا رفضت والحمد لله سيأتيني رزقي من عند الله. ولكن هذا موقف، الناس لا تعلم هذا. هذه محبة أيضا. هذا موقف. هذه هذا محبة موقف. منها أيضا. أنا فهمت بلي عرضت علي هذا لوجه الله، لكنني رفضت وقلت الله يكثر خيرك، ولا أنسى هذا الموقف. تصور هذه أيضا تعني محبة شيخ شمس الدين. والله لا أدري، أنا فهمتها بلي هي تقصد به وجه الله. فأنا أشكرها والله يجازيها ويعطيها من كل خير. نعم أكيد، نوجه لها تحية لي الفنانة نعيمة عبابسة.